ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نبع الله امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها وأداها سمعها. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. بجانا معزز علماء الكرام اور دې عظیم اجتماع حاضرین مسلمانانو ورو طن پکې مراوله کستا مدرسې دار العلوم إدارة الحديث والقرآن الكريم